Akka dubbii dhagaa jirrutti namticha rafu jiru intalti zayitii danfistee fuutee irratti neeqxe. Sababni sirratti fuudhe. Sababni osoonii fi duba gartee ati manaa qabuuti intala biraa sirratti barbaade. Sababni osoo ati haadha warra isaa taatee jirtu intala biraa sirratti dubbise. Sababni osoo ati jaarsa kiyyatti isa beeytuuti inni tabiraa sirratti darrabe. Sababni kana. Yoo kana taate duba gartee khuni zayitii danfisanii namarratti naquudhatti nama geessaa yoo dhugaan rabbitti kan amannee jirru taate. Shamarran gariin inumaatu kana waan biraa godhanii dawaa dhiiraa sodaaf dubbachuutti hin jiran si yaadachiisuuf dubbachuutti jira malee. Nahnu bi khayr alhamdulillah nuti gaarii jirra khayrii jirra moo isinii yaadachiisu jira. Dawaan dhiiraa kana baga akkas gootee baga hay ati obboleessa kee yoo intalti dhalaa takka akkas goote ni jaalatta. Hinaaffan waan jiraati dhalaan durumarraahuu hinaafti. Ati Aishaan caaltu. Aishaatu bar Khadijatti hinaafe. Ati Aisha caaltaa hin caaltu. Hinaaffaan waan jiraati uumamaan qabdi duba gartee garuu hinaaffaan zulmitti nama geessuun qabdu tu. Sigalee hinaaffaan zulmitti nama geessuun qabdu hinaaffaan jiruu namaa balleessutti si geessuun qabdu. Kanaaf hinaaffaa ta'e wanni dhorkituun sodaa rabbiitiin dhorkuu qabda. Rabbi yaadattee dhorkuu qabda tu. Namtichi osoo jaartii manaa qabu yoo inni gabbahee waan biraa barbaade isaa fi hujii rabbiitii walii dhiisi. Rabbiin dhukkeerraa kaasuudhaaf ta'a. Osoo inni si manaa qabu yoo waan biraa alatti barbaade isaa fi rabbii isaa walitti dhiisitu. طيب يو إنمان دنديتي قباتي نين فودا جي وان شريعاني سن دوركيني وان شريعاني سن دانجي سيني آتي دوبا قرتي سدانجي سوبر بادا إنو ماتو شمر رنجري آية ربي سبحانه وتعالى قرآن خيسا دوبا سلا حق أني هواني مبر إسي ربي الربيتني يرو قري uga ولتي من بريدا دوبا قرتي إسي ربي الربيتني ربي قرآن خيسا دوبتي ربي إسي أومي نوس أومي ديدو قرآن خيستي وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة إلى آخر الآية قال سورة نساء سيقول ربي دوبت إنماتو نمني قري آيان يكون سري نتيجة بر شمرن دبتون دقري بر وان كان نفرقو سندوبا آية ربين قرآن خيسة دبته فرأتشو في فرأتشو نبا خينو ياتيسو غافا أتي آية ربيهم فرأتو جته خفرت جرتابيخ آية ربين قرآن خانا خيسة دبته أبان فين وان ربين قرآن خانا خيسة دبته أبان فين أقليسات وللرفيدي تأقليسات وللدين تفرأته تنتاني قطو أتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض إسني في أمة أهل الكتاب خربين سآية قري اتحامنتني آية قري اتخفرتني هي ربين جئين سنين الدنجر تواتيستوا قرتي تجيني قرتي أكتيفيستي تندوبا قرتي وان سنين فرأتشو ربخينو ياتي سنوتي ولكن أمو بيخي يا أبوليتي أي شخص أبان فئي آية ربين قرآن صدومان كيسا دبتي آية ربين قرآن سورة إباتي قرآن كيسا دبتي آية كم جهاتي إبلا ما في صدومي جان كان خيسا تاكتيسا هم فرطو خجأو خفرجرا آمنتي إسلامات الرا بهجرا دوبا قرتي تانا صداتا كمالي دبنا وربين قرآن خيسا دبتي فيتو سموتي والد ديمتي فيتو والد تنديمي فيتو فإنا لبوتي والقد أمتي فيتو والإنقد أمني دوبا قرتي فؤادشون درك أمسرتي تا ما دام الإسلام جته متون ما دام ربتي أمانيتين جرا أججرت بيجلانين دما جته فؤادتو أمانتون درك أما كان فؤادشو قد دوا قرتي سيجالي يوني فيهم فؤادو خنجتو تاتي سنوجيتي في تربيتي دوا قرتي تانا أسكتين جلابا تانا عصمتين جلابا هو برباد دوا قرتي سيجالي نمني قري آيني كنا كاك أمو برباد هنا فوان جراتي بولين ربي أمما نما خيسا خاي هنا فان ظلمي نما جيسون قبدو خوني ظلمي لا خوني والله ظلمي إفباهته دوبا قرتي جيرونا ما بليسو شريعان تينيا زيتا دمفستي فولا نماتين نقول إيسيتي شمران يقول اويتانو بر فولا ندوينا جتشو جرابا فولي إدو خبجاك أبو بر أتي فولا سن زيتي دمفستينا مرن نيت أدوبا ربي صداق أدوبا قرتي هنا فاوان جرات
جزء أكنا جنو خنا نمني إيرا خجري وأنا كنا تنفادو بقرتي فرتي شيخ سرجرتا أتلين دانجا إجتة ديموك أبدو تجري أنا مديرا سيجلي أكاتا اتفقوا دنديسو تجري أنا مديرا بلتي تنجيجي تنفج آسي تبرا جاري هنجرتو دو بقرتي انت لنما إسي دبرا إسي فياك أبدو إسي كلو إسي همان بيني هذا في أبا إسي ترى فوتي اتتبتي جرو إسي فج آستي زنجرو براتا وانك كناخو ننجرو الدمينا سيدتو وانك كناخو نبيا عربا خيسة تديما دو بقرتي إرتي بيا عربا جرتو غرين إسي تلا سجيف يا فرفوتيتي تانا تاي مالك أنياتا تاني رايس تاي مالك أنياتا تاني رايس تاي مالك أنياتا تانا رايس تاي مالك أنياتا غاف إيسين هنفر أوتي نهي خيدة تنجباتي دي جان دو بغرتي وان شريا خي سنجر دو بغرتي نما خنام بيزنس الجرو تجير دو بغرتي خوني سر تنجرو سيغالي نما إيراتو هذا ورا نفقا إيرتي جارتين هنا فيتي إيرتي قباتي هذا ورا نفيتي مالي إيرتي سي دلا من نما دلي دراتي سي ناتو إيرم ما قبضو دو بغرتي غابس إيرم ما قبضو إيرتو خي وني تبيتوني تانا شريعاتو جيدو بغرتي غافا انتلاني خاغورتي غافا انتلاني خاغورتي الراجل كبي إسينا فقو نياتشيسو أوباسو فإنا إسي قوتو فين واجب خيتي درك أما خيتي دو بغرتي غرو إرتبي يا ربا غري ربي نحاسترو دلا سجيكا فرفوري يو إسين باتي تدليدي مالك أويا غلچو باتي نما ترد عادتاو جبانا خني سينيخا جبانا لي برباد حرام نياتشو جرتاد هاي يا أخي ربي صداق شمر ونك كنا خنوندي وانتي ميكر ولك أبامي دم فيسي دانغا ربي تركان فتني إلى حد زيتي نمن نقو غاندو بغرتي ربي صداقنا ظلمتيس ولنجيسنا والدن ديسن وجين ديما ولدت دبدن يبوليدي يواني زيتي دم فيستي فولا نمن نتو فينجرتو ديم هيخي تو وان جرتو بالشريعة كيسا وان سرقان باتميد نمني والتهيو والجالته والخبجو جندمو جنجرات ونمان شريعان هيكا خراغوتي فمالي في دوبا غرتي نمني وجتائي والأزمون قبو نمني وجتائي جرو وليغليسون قبو ولدن ديس وجريمتا يو ولدت دبدن مبوليتيتيا شريعاتو خراسي وردو غاف أبا ورخيتي حقا خسرنا إرسي لا حقا أبا وراسرنا إرسي يتو مال جتشول تنسي هاقل تدوبا يو نفقاتي دتبه يو سين نياتشسني يو سين أوباسني لال سيغالي يوني في نفقاتي دتبه يوني في حقا خيسين غني حقا جيزي جنوغا وان دلتو كوتو جلجرا واغري دبچونا متون فاتا حياتنا مقابا قانيتنا مقابا سيف غلمو سيف غل حقا جيزي جنو سيف غل يو حقا خيسي غوتومات سيغالي حقا جيزي جنو منكنا نابيتي منكسي نابيتي مخينا نابيتي ونكناتي ميتي دوبا غرتي نفق آجنان دنديتي إسات ردمت سلطو غافت تسنتو هو والدنديسني وليقلتني هو بطي دنديتي ننتجحنا هو بطي تو تسنتي بيتي زن إيغت تسنتي بودا دنديتي إساتي أول غافت شميتي دوبا غرتي درانو بيت هنك دندهو سجراتيسا سيناتيسو سي أوباسو حقا خيسي إينان دوبا غافت